الحمد لله على إحسانه والشكر له على توفيقه وامتنانه. الحمد لله على بلوغ هذا الشهر. أيها الصائمون القائمون، نحن نصوم النهار ونقوم الليل ونقرأ القرآن ونتصدق ونبذل، الأرواح ساكنة. لماذا؟ لأننا حققنا كمال العبودية لله عز وجل، وما خلقت الجن والإنس إلا ليعبدون. لذلك الناس يشعرون بالطمأنينة في شهر رمضان. لماذا؟ لأن الإيمان ارتفع، لأن العبودية تمت، فذاق الناس حلاوة الإيمان. ألا بذكر الله تطمئن القلوب. نحن عبيد، ينبغي لكل صائم وقائم عندما يأتي لصيامه ويأتي لقيامه أن يتذكر أنه عبد لله ذليل خاضع بين يدي الله. الله مدح نبيه محمد صلى الله عليه وسلم بالعبودية، ولذلك يقول النبي محمد صلى الله عليه وسلم: لا تطروني كما أطرت النصارى ابن مريم، إنما أنا عبد فقولوا عبد الله ورسوله. ما أجمل الإنسان أن يستشعر هذه المعاني في كل عبادة يقوم بها، فكيف بهذا الشهر المبارك، شهر الصيام والقيام. أسأل الله العلي العظيم أن يوفقني وإياكم لما يحب ويرضى.